السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم نساء ورجال؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بها نبدا وبها نختم ان شاء الله. اليوم ان شاء الله جبت لكم فيديو جديد ورائع البنات ولا نساء ورجال، كنهضر معكم جميعا يعني عن تجربتي. كبرت بوليداتي وبنت ولدي دابا والحمد لله، يعني رائع. هاد الوصفه اللي غنعطيكم اليوم ان شاء الله، هاد الوصفه ديال الوليدات الصغار، يعني صغار وكبار كنديروها، حتى حنا الكبار كنديروها، يعني زوينه ويعني تجربه مجرباها انا وليداتي والبنت ولدي. مزيانه للزكام اللي يعني مروح طاشو البرد. وليدات الصغار كتير، الوليدات الصغار يعني كتشوفهم كيتوقفوا كتجي الكحبه، واخا شرين الدواء كنشرو، ولكن كتبقى هذيك الكحبه واعره شويه والرواح وداكشي. هذه الوصفه كنديرها وليداتي انا، يعني زوينه، كتبقى عندك حتى العام. انا دابا راه دايرها تقريبا تقادنيت عندي، قلت غنصايبها مع البنات علاش ما نشاركهاش معاهم. يعني ديروا الوليدات ديالكم، راه رائعه. وجاوبوني ان شاء الله في الكومونتير. وشكرا لكم جميعا كاع اللي كيدخل القناه ديالي وكيدعمني، ولا تعليقاتكم الزوينه. وكنتمناكم ديما تبقاو تدعموني ان شاء الله باش دائما نجيب لكم الجديد. عندي نص كاس ديال الزيت العود الحر، الزيت الحر اللي يكون حر، يعني نص كاس. انا الا بغيتو تضاوبلوا المقادير ضاوبلوهم وديروا في شي قرعه وتخلوهم للعام، ما يوقع لهم حتى شي حاجه، ما يوقع لهم. عندي 3 الفصوص ديال الثومه، الثومه مغسوله، 3 الفصوص ديال الثومه هي بلديه حمراء، يعني راه منقيه مغسوله. عندي 7 قرنفلات، العود ديال القرنفل ها هو كيفاش داير، قرنفل ها هو 7. عندي عاشق صغيره ديال الكامون البلديه، انا كنقول الكامون البلديه ماشي الروميه. البلديه هي اللي كتكون هكا اللون ديالها داير دكن شويه، ماشي بحال ديك الروميه كتكون شويه خضره، هذه اللي كتكون اللون ديالها داكن. عندي عاشق صغيره ديال الزعتر او الزعيتره اللي عندكم، نص عاشق نص عاشق صغيره، وهنا عاشق صغيره، وهنا 7 القرنفلات، وهنا 3 الفصوص ديال الثومه، نص كاس ديال زيت العود. وهانتوما تبعوا معايا الفيديو من الاول حتى الاخير. غندير دابا الماء في الكسرونه بعدا، غنديرهم في حمام مريم، وهانتوما معايا. بسم الله على بركه الله، منا والشفاء للجميع يا ربي. دابا عندي هاد المقادير، عندي هاد المقادير غنديرو كلشي هنا في هاد الكسرونه. ديروا البنات جربوه تشوفوا، والله من الوليدات الكحه يعني ملي يروحوا دائما انا كنديرها. والله العظيم الا غير البارح اللي درتها لبنت ولدي، كانت مرضات وداتها امها قاعده دوزت ليها، ولكن بقات ديك الكحبه ما بغاش تحيد ليها، وكنديرها لها. انا درتها لها غير البارح، صمتها نيت، والله العظيم رائعه. وهاد الثومه غتمعصوها بالموس، ديروا الموس هكا وتمعصوه تتمعص غير بالموس. هانتو شتو هانت غير بالموس هكا. بحال كتطرطقوها حتى كيخرج منها داك الماء ديالها. بغيت نصايبها، قلت علاش ما نشاركهاش الناس، بزاف الناس محتاجين هاد الوصفه زوينه. نتوما وغندير عليها نص كاس ديال الزيت، ولا بغيتو تضاعفوا المقادير ضاعفوهم، بقاو عندكم العام. انا عندي العام، والله الا عندي القلعه غنوريها لكم، عندها عام، صومتها عام الاول في البرد، وبقى هي اللي كنعطي منها لبنت ولدي اللي عطيتها البارح، هي باش شويه صبحت اليوم الحمد لله. دابا الماء درناه هو غلا، ونحطو فيها الكسرونه. ديما هاد الكسرونه تكون كبيره وهذه صغيره، كلشي كيعرف حمام مريم، احسن ديروا حمام مريم صافي. وتخليه حتى يغلى هذاك الزيت، يسخن مزيان ويغلى. وانتم معايا مره مره نحركوه.
نخلوه حتى الزيت غيعود يتجالب مع في هذا الماء. هانتوما راه غيبان لكم الزيت بدا كيدير فواحد الفقاعات. تيعود يتجالب حمام مليون، ما ديروش منه البوطه راه يتحرق. فيه واحد النسمه خايبه، ديرو غير هكا. خلو واحد 2 دقائق هكاك حتى يغلي، حتى يغلي يبان لكم فيه الفقاعات. تخليو واحد 2 دقائق ولا 3 صافي وتطفيو عليه. دابا غنطفيو عليه صافي. بارك عليه صافي. دابا هانتوما راه الباخ خارج، هانتوما يعني غلا عليه، تخافوا عليه ما والو. دابا نخلو غير يبرد شويه، نخويو بواحد القرعه تكون معقمه. دابا هانتوما ها اللي كديرها انا، ها هما البنات، هانتوما راني عام عنده عام. هانتوما شوفوا، ها غيبان لكم كمون، تبان لكم الثومه كيفاش ولات. يعني بعض المرات كندير حتى في البيتزا ليا انا، والله العظيم ملي كطيب بيتزا كنديرو عليها، يعني فيه ريحه الثومه رائعه والقرنفل، يعني غير كلشي مواد مزيانه طبيعيه، ما تخافوا منه. انا دابا غنعزلو بوحدو، غنديرو فيه راه بوحدو. دابا غنديرو شي قرعه ديال الزيت هكا. بسم الله. يبقى عندكم حتى العام. عند الوليدات راه يضاعف المقادير، يبقى عندك حتى العام. الا كيديروا حتى الكبار ماشي غير الصغار. كنديرو حنا كلنا كنديرو هاد الوصفه زوينه. صافي نسدها ونخليها نديرها فشي بلاصه ما يكونش فيها الضوء. بلاكار، ديرها في البلاكار وتخليوها. دابا ملي تصايبيها تخليها بحال اليوم، تصايبيها والغدا اللي تبدا تستعملي فيها، يعني راه زوينه ورائعه. وكيفاش ديروا ليها؟ دابا تعطيه في الليل يعني تصفي لي واحد نص عويشق بحال هاد القرعه. كنديرها بحال دابا هاد الحمام مريم بحال هكا، كنحط فيه القرعه حتى كتسخن، كنصفي منها واحد العويشق وكنشرب من عام والفوق، يعني عام، عامين، 3 سنين. بنت ولدي على 3 سنين كنعطيها دائما داك العويشق. والاخر كندير في الكف ديال ايدي بحال هكا، وكان يكونوا يديا سخان، ما يكونوش باردين، حيت مع البرد راه تاني اليدين كيكونوا باردين. يكونوا اليدين سخان، يكون حداك الفاخر ولا شي حاجه، ولا المهم غير اليدين كيكونوا سخان. انا بحملت لا فاخر لا والو، غير درت هاد الزيت سخون ونحكو على يديا مزيان وكنصمتها. كتصمطيها من الصدر ديالها وتحت طويبقاتها وعنيقها، وعاود كنقلبها تاني على ظهرها. كنعاود تاني ندير تنسويت على الزيت نحكو مزيان، وكنديرو لها تاني على ظهرها وجنيباتها صافي. وكنلبسها وكنشربها عويشق هكا وكتنعس. والله العظيم الا صبحت الحمد لله اليوم بخير وعلى خير. والله دابا راه غير تمرض كتقول لي ما تولدي ديري لي ماما، ديري لي هذيك الوصفه عطيها لي لبنتي. يعني سبحان الله كتصبح بخير وعلى خير. غير بغيت نصايبها وبغيت نشاركها معاكم. يعني الانسان اي حاجه تشاركيها مع هنا وحبابنا وخوتنا وخواتاتنا الحمد لله. نتمنى هاد الوصفه تعجبكم ان شاء الله وتجربوها وتكون عندكم في البيوت ديالكم. ونتلاقى معكم في فيديو جديد وبنصائح جديده، وما نكونش ثقيله عليكم، نكون خفيفه عليكم ان شاء الله يا ربي. واللهم صل وسلم على سيدنا محمد، بها بدينا وبها نختموا ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.